دبارتنا لليوم ياسر بنينة وسهلة واقتصادية، فلفل محشي بالدجاج مع الصوص متاعو، ما نحكي لكمش على البنة. نخليكم تتبعوا معايا ال recette. اول حاجة طيبت الدجاج، تنجموا تستعملوا سكالوب. حطيت البصل وزيت زيتونه، فوحت الفحته ونكتبه لكم تحت الفيديو. كملت شوية ماء ونخليه يطيب لين يشيح الماء متاعو. نتعدى نحضر الفلفل متاعي، نظفته بالقدا، خديت 4 قرينات فلفل، نحي لهم القعموره متاعهم والزريعه ونحطهم على جنب. بعد ما طاب لي الدجاج فتفته وحطيته مع التختوخ نتاعو، وزدته 100 غرام جبن râpé، كعبه بطاطا صغيرة قليتها مكعبات نجمو ما تحطوش، وكمية باهيه من المعدنوس. زدت ال chapelure باش ما يجيناش مية، ونخلطهم بعض متين. كل مرة نزيد كعبه ونشوف الخليط نتاعنا ما لازمش يجينا جاري. ونبدا نحشي في كعبات الفلفل، نرصو الخليط بالباهي باش ما يجيناش فارغ من داخل. نكمل نعبي الكعيبات الكل، وعندي زيت يسخن على نار متوسطه. من الاول نحط القرن فلفل على فمه باش ال farce تطيب والحشو ما يخرج لناش، مدة 3 دقائق.